قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وضع الميت في قبره، قال: إذا وضع الميت في قبره، قال: فإنه يسمع قرع نعالهم حين يولون، حين توضع في القبر ويتركك الأهل والأحباب. قال النبي: يسمع قرع نعالهم. قال النبي: فإن كان مؤمنا، قال: فإن كان مؤمنا، قال: جاءت الصلاة عند رأسه، والصيام عن يمينه، والزكاة عن يساره، والخيرات عند رجليه، فتأتي ملائكة العذاب فتدفعها هذه الأعمال. قال النبي: فتمثل له الشمس أنها قد غربت، فتمثل له الشمس عند الغروب، فيقول للملائكة وهو في القبر: دعوني أصلي. تعلق قلبه بالصلاة وهو في قبره، فيقولون لك ذلك، فيسألونه فيجيب، فيثبته الله، فيفتح له باب إلى الجنة، ويقال: هذا مقعدك في الجنة. ثم يفسح له في قبره وينور له في قبره. ماذا تنتظر؟ ماذا تنتظر يا تارك الصلاة؟